مكتوب عليه ميدلي. ايوه ايوه بقول لك ايوه. بتشبه ايوه كثير، بس فيها الواو بالنهاية. هي اي ايوه. بس اي بكل اللهجات يعني. عندكم اي؟ يا رب وإلهي. okay خليك هيك. حبيت اغنيتي؟ انا كنت اول مرة اسمعها امبارح. انا رح نام. رح نام. okay المشكلة شانتال، شو بك؟ شو بك؟ ما في عندك مشكلة مع يعني عندنا مشكلة صح؟ كل الناس بيقولوا ان هي قصيرة قوي وده مسميها أزمة نفسية. ومتعقدة من الأمر صح؟ كمان عشان معقدة الأمر. نسينا شو يعني شوينغ. أنا كمان نسيت شو يعني تصوير أصلا خلصت دلوقتي؟ فاتن. ساعتين عم بنطر. بس ما نسيت أضربك. اوعى اوعى كبير. لا. سبايدر مان. تعال قرب حدي قرب حدي. قرب حدي ومعيني. واحد أما البنت ما عملتها. جبان بيهرب من بنت. جبان. لا خلص خلص هلا بلا سلاح. ايه بلا سلاح هلا هيك هلا. بلا سلاح صح، يلا بلا سلاح. بلا سلاح. ليك نلعب غميضة. انه انا كنت بجري وراكي، كنت بضربك بتضربيني، كنت فكر حالي دريت الصغار. لانه حسينا نحن بال mood هيك نلعب هيك 5 دقايق. ايه 5 دقايق، 5 دقايق بتجيكي و5 دقايق بتجيني انا. ايه والله. تعالي. عافية. ايه. ننزل على الجيم. ما طلع على ال garden او على ال garden او على الجيم. او نطلع لبرا. بس جيبوا اكل. جيبوا جاد جيبوا اكل. فينا ناكل تحت بالجنينة. بس ما بنعرف اذا بارد او لا.